السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتوكل على الله ونبدأ في شرح الباب الثامن، الباب المتعلق بوصل المعادن. الباب هذا يشمل نوع من عمليات أو يتطرق إلى طرق الإنتاج بطرق تجميع باستخدام لحام، أو استخدام اللحام يمكن يكون لحام حراري أو لحام نتيجة حركة أو تثبيت ميكانيكي يشمل البراغي والبراشيم، أو لتثبيت أو الوصل باستخدام الغيرة عن طريق اللصق. نجي نتكلموا على الطرق ربط أو طرق وصل المعادن، نستفتحوها باللصق، وعملية وصل قطعتين من المعدن بواسطة مادة لاصقة بتسخين بسيط أو بدون تسخين. طبعا عملية اللصق هذه عملية غنية عن التعريف. اللصق باستخدام المواد الكيميائية الراتنجية وغيرها، تستخدم في وصل أو لصق المعادن، لصق غير المعادن، لصق المواد البلاستيكية أو غيرها. هي نفس الفكرة. الفكرة هي باستخدام مواد كيميائية، يمكن أن تكون هذه المواد كيميائية في الحالة درجة حرارة الغرفة أو الحالة العادية، أو تكون مسخنة كمثلا لصق ذوات اللصق كالسيليكون مثلا المسخن أو الغراء المسخن. هذه كل الطرق اللي تعتمد الخاصة الكيميائية في عملية دمج أو تجميع قطعتين أو أكثر مع بعضهم، هذه تسمى في عملية اللصق. طبعا للصق فوائد محدودة، استخداماتها محدودة خاصة في الصناعة. يعني اللصق من ضمن عيوبه عدم قدرته أو له القدرة الكبيرة على التحمل، وخاصة مثل تحمل الصدمات أو تحمل الشد للأدوات أو المعادن الكبيرة أو الضخمة. لصق يمكن يلجأ له في استخدامه في بعض الأشياء. لصق تركيب أسقف، تركيب نوافذ، أجزاء سيارات، أجزاء طيارات، بس ماهوش الأشياء الأساسية يعني في عملية الصناعة. نجي رقم 2 اللي هي الربط الميكانيكي. الربط الميكانيكي هذه تعتمد أساسا في استعمالها أو في استخدامها، يعتمد أساسا على القوة، سواء كانت ربط ميكانيكي باستخدام البراغي والصواميل، أو ربط ميكانيكي باستخدام البرشمة أو البراشيم. هما في الحالتين هو عبارة عن وسيلة تستخدم لربط قطعتين أو أكثر مع بعضهم باستخدام ربط ميكانيكي، براغي، براشيم، غيرها. العنصر الأساسي لها هي القوة. طبعا هذا يسمى البراغي، أو تسمى اللي هي الريفت. هي عبارة عن وصل المعدن أو أكثر بطريقة ميكانيكية، بس هذا من ضمن عيوبها. هذه الطريقة ما تتيحش عملية الصيانة، ما تتيحش عملية الفك، يعني تشبه إلى حد ما طريقة اللصق. يعني إذا تم تجميع قطعتين أو أكثر، فمن الصعب إعادة فكهم باستخدام البرشمة. وإلا إذا استخدمنا البراغي أو الربط بالبراغي أو الصواميل، لا يمكن بإمكاننا عملية الفك والتركيب. وهذا ما تمتاز به الرابط الميكانيكي. نجو نشوفوا آخر يعني طريقة ثالثة، وهذه أشهرهم، اللي هي طريقة اللحام أو الوصل أو تجميع المعادن باستخدام اللحام. اللحام هي عملية وصل الأجزاء المعدنية مع بعضها البعض باستخدام الحرارة أو الضغط أو كلاهما. نشوفوا هنا كيف ما يجب ذلك وصلة قوية تشبه خواص الأجزاء المكونة منها. لاحظوا احنا في تعريفنا قلنا طبعا احنا نطرقوا إن عملية اللحام اللصق يمكن تشمل مواد معدنية، تكلمنا، يمكن تشمل مواد غير معدنية، بلاستيك أو غيرها. كذلك عملية الربط الميكانيكي يمكن يتم ربط البلاستيك، يمكن يكون ربط بلاستيك مع معدن، يمكن يكون ربط معدنين مع بعض، يمكن ربط بلاستيك أو شريحتين بلاستيك مع بعض. هذه يتم ربطها مع بعض. أما بحالة اللحام لا، لازم يتوفر العنصر المعدني. أوكي، المعادن سواء يكون في أنواع من اللحام، المعادن اللي تعتمد على الكربون هي الفير والحديد، أو المعادن الغير حديدية يعني زي الألمنيوم وغيره كيف يتم عملية لحم بس بطرق مختلفة. هذا لكن بأوسع طريقة أو أوسع نطاق هو نطاق لحام المعادن.
عندك أشكال مع بعضها، أنواع تنطلق ونشوفوا اللحام أنواع. الوصلات اللي يسموا فيه مواصلات اللحام، يمكن يتم اللحام بعديد من الأجزاء، عديد من الزوايا وعديد من الوضعيات. الشكل وصلات اللحام يعتمد اعتماد أساسي على سمك القطعة الملحومة. كلما كانت القطعة الذي يراد لحمها أو الصفيحتين الذي يراد لحمهم ذات سمك عالي، كل ما نلجأ إلى زيادة مساحة التلامس، زيادة مساحة اللحام. من ضوء وعلى ضوء ذلك يتم تغيير شكل وصلة اللحام. طبعا إن شاء الله نوصل في هذا اللحام بالتفصيل يعني ويتم شرحها. نجي نشوفوا أسباب وأهمية الوصل باللحام في الصناعة. يعني علاش نطلقوا لها لعملية اللحام بالذات في الصناعة؟ سبب رقم واحد، في بعض الأحيان يصعب إنتاج المنتج من قطعة واحدة لاختلاف المواد الداخلة في التركيب. هذا كلنا نتكلم عليه. يعني إذا مرات يعني الأجزاء الكبيرة أو القطع الكبيرة بديش تجمعها مرات مع بعض بأي طرق من الطرق السابقة، إلى اللصق ولا عن طريق الربط الميكانيكي أو الوصل الميكانيكي. اختلاف وضعيتهم، اختلاف زوايا الربط، استحالة عملية إتمام عملية الوصل بينهم بالطرق السابقة، نلجأ لعملية اللحام. سهولة تصنيع المنتج من عدة قطع ثم تجميعها يقلل هذا أيضا من تكلفة الإنتاج. طبعا ميزة اللحام وهذه أهم شيء فيه هي رخصة. لحام بالذات اللحام التقليدي يعتبر رخيص إلى حد ما، أرخص حتى من عملية اللحام الوصل الميكانيكي. إضافة أنه يمكن نجمع به أجزاء وأحجام كبيرة جدا من قطع صغيرة يتم لحمها وتجميعها مع بعض. سهولة نقل المنتجات من مكان إلى آخر في صورة قطع ثم يتم تجميعها مع بعض. حاجة بعض الأجزاء المنتجة للصيانة أثناء فترة عملها مثل المحركات. هذا يعني نزول لعملية اللحام، يعني حاجة بعض أجزاء المنتجات للصيانة أثناء فترة عملها، يعني هذه نحتاجها نحن أحيانا. الحاجة إلى خواص مختلفة في بعض المنتجات مثل عدة القطع، يعني في حاجات، يعني هذه أسباب وأهمية أسباب اللي تخليك تلجأ لعملية اللحام في الصناعة. نجوا أصلا نختاروا ونشوف العوامل اللي تحتم علينا، العوامل الأساسية اللي تحتم علينا اختيار إحدى أنواع الطرق. يعني كيف نجي نقول بنستخدم لصق، أو كيف نقول بنستخدم ربط ميكانيكي، أو كيف نقول نستخدم لحام، على أي أساس يعني نختار في الطرق هذه؟ نختار في الطرق هذه في بحوالي أربع معايير أو أكثر. المعيار الأول شكل وصلة الربط، شكلها كيف بيتم، كيف شكل وصلة الربط اللي بننتجها، يعني الوصلة أو طرق التجميع كيف يكون شكلها. هل إن اللحام شكلها مثل يكون ما فيش مساحات معينة بإمكاننا نقدر نستخدمه الربط الميكانيكي، شكلها لاستخدام البلاستيك في الحالة هذه دون تعريضها لأي ضغوطات يمكن يجوا للبلاستيك للوصل اللصق. كمية المنتج وحجمه، يعني الإنتاج زي ما نعرف إن إحنا اللحام يعتبر أسهل وأسرع طرق الإنتاج. يمكن بننتج إحنا قطع عالية أو قطع كثيرة، نلجأ لما طريقة يمكن نستخدمه. نوع المعدن المستخدم، يعني طبعا نضطر مثلا إذا كان يتم وصل خشب مثلا على سبيل المثال، طبعا هذا مستبعد عملية اللحام. البلاستيك كذلك مستبعد عملية اللحام، يعني لازم نعرف المعدن المستخدم شنو. رقم 4 اقتصاديات طريقة الربط، يعني مرات أنت أصلا الربط ماهوش يعني يمكن إنتاجها، يمكن مثلا إنتاج وصلة بطريقتين، برأس الوصل الميكانيكي وباللحام، بس الغاية من عملية الوصل ليست تلك القيمة القصوى. يعني القصوى يمكن استخدام ربط ميكانيكي، يمكن استخدام اللحام، بس الأرخص فين؟ أرخص مثلا وصل ميكانيكي اللحام يتم استخدام اللحام. الغرض الخامس الغرض الذي يصنع منه المنتج. يعني أنت مرات ما تقدر تنتج قطع بطرق ثلاث، لكن الغرض اللي ينتج منه مثلا وصل لحام جناح طائرة. جناح طائرة ما يتمش لحمها لأنه ألمونيوم، بعدين نحتاج له مرات لعملية فك والتركيب، هذه طبعا يستبعد عملية اللحام، وما نقدرش نستخدمه له غراء لصق باعتبار أن الجناح متعرض لإجهادات عالية ما يتحملهاش اللصق. إذا نلجأ لعملية الوصل الميكانيكي. كذلك لا يمكن استخدام البراغي نتيجة الكثرة أو نتيجة العدد أو نتيجة لا تتمثل مع عملية الانسيابية. نلجأ أحيانا لاستخدام البراشيم.
هي برشام. إذا الغرض اللي تصنع منها حتى يعتبر أحد العوامل الأساسية في اختيار طريقة الربط. هذه عوامل مهمة، عوامل تكون محل سؤال عادة في الامتحانات، لازم يجب الاهتمام بها. نشوفوا تصنيف أنواع اللحام. أنواع اللحام يمكن يكون عندك مثلا اللحام الضغط، يمكن يكون لحام الصهر، أو لحام يكونوا زوج مع بعض. ضغط يعني يعتمد الصهر عملية ذوبان، والضغط عملية لحام توصل مرحلة المعدن لكن ما هوش للذوبان، يوصل مرحلة المعدن، مرحلة المرونة، مرحلة اللدونة قبل عملية السيلان، يستخدم الضغط. إذا اللحام بصفة عامة لازم يتوفر عندنا عنصر الحرارة، سواء كان مع عملية الضغط أو سواء كان عملية الصهر، لازم يتوفر عامل الحرارة، بس اختلاف في درجة الحرارة ودرجة مكوث الحرارة يتحول للمرحلة العجينية اللي نوصل لمرحلة بمرحلة السائل. نجي نشوفوا أول طرق من طرق اللحام يعني وأكثر شيوعا استخداما للحام الأكسستيلين أو لحام الغاز أو يسمى بلحام الغاز. مبدأ عمل هذه الطريقة عندما يمزج، هي عبارة عن فكرة مزج غاز الأكسجين والاستيلين بنسبة صحيحة في أنبوب مشعل اللحام، فنحصل على لهب تصل درجة حرارته إلى 3250 درجة مئوية، وهذه حرارة كافية لصهر معظم المعادن، يعني معظم المعادن أقل من درجة هذه. إذن هو عبارة عن فكرة دمج غازين مع بعض في مشعل اللحام، في نتيجة تدفق اللحام في خراطيم اللحام حتى يصل على مشعل اللحام، يتم فيها دمج الغازين والغاز الأكسستيلين والغاز الأكسجين للحصول على درجة حرارة عالية تتم فيها عملية اللحام. في الأكسستيلين يمكن استخدامه في عملية اللحام كما يمكن استخدامه في عملية القطع. الاختلاف بينهما شيئين: طرق مزج الغاز، اختلاف في معادلات مزج الغاز بين الأكسجين والأكسستيلين، إضافة إلى الزمن المستخدم في عملية الغاز، إضافة إلى تغيير في فوت المشعل اللي يتم فيه عملية مزج الغازات. نشوف المعدات الأساسية اللي داخلة في لحام الغاز. رقم 1 اسطوانات. طبعا اسطوانات الحاوية على الغاز، وكان الغاز الأكسجين أو الغاز الأكسستيلين. طبعا الاسطوانات هذه بتكون تصنع من مواد معدنية تتحمل الضغط وتتحمل يعني ظروف التصنيع، تتحمل ظروف العمل. يتم تمييز بين انواع الغاز بطلهم بالوان، يمكن يكون اللون اسود للاكسستيلين او يكون اللون البرتقالي للاكسستيلين، يمكن يكون اللون الاسود او الازرق للاكسجين. كما ان في طريقه اخرى يتم فيها تمييز الغازات نتيجه بعمليه الطرق على الاسطوانات. طبعا زي ما نعلم ان الاكسجين الرنان الصوت، على عكس الاكسستيلين هو كاتم، صوت كاتم غاز، يتم فيه معرفة الاسطوانات في حالة مثلا تعذر معرفتهم باللون. عندك اسطوانة الاكسستيلين تصنع من الصلب المسحوب، طرق عملية التصنيع اسمها الصلب المسحوب، سعتها حوالي تصل إلى 9 متر مكعب، تطلع باللون الأحمر، وتكون صواميلها وصواميل ملحقاتها ذات لوالب يسارية ضد عقارب الساعة. الفرق باش تميزوا انها ضد عقارب الساعة، على عكس الفتح والقفل العكس اسطوانة الأكسجين. اسطوانة الأكسجين نفس الشيء، تصنع من حوالي من 9.7 و 9.8 متر مكعب، تطلع باللون الأسود أو الأزرق، تكون صواميلها وصواميل ملحقاتها يعني يمينية مع عقارب الساعة، عملية الفك والتركيب مع عقارب الساعة، العكس الأكسستيلين. رقم 2 عندك منظمات ضغط الغاز. منظمات ضغط الغاز هذه مؤشرات أو أجهزة تحتوي على مؤشرات تعطيك معرفة بضغط غاز الاسطوانة، وهي تركب فوق فوهات الاسطوانة، سواء كانت للغاز الأكسجين أو الأكسستيلين. هذه ميزتها تبين لك مؤشر الاحتواء أو سعة اسطوانة الغاز، كما تعطيك مؤشر ضغط الغاز الخارج. يعني مؤشرين هذا يكون موجودين في سواء كانت في اسطوانة الأكسجين أو كانت في اسطوانة الأكسستيلين. هذا شكل المؤشرات. طبعا أزرق للأكسجين والأورنج أو الأحمر للأكسستيلين. طرق تصنيعهم طبعا عبارة عن تشكيلة داخلية هي متألفة من نوابض، من صمامات، من مؤشرات يتحكم فيها، يعني تعتمد اعتماد أساسي على ضغط
ضغط الغاز يعطيك المؤشر سواء كانت مؤشر الحمولة أو التعبئة أو مؤشر ضغط خروج الغاز. رقم اللي بعدها هي عندك الخراطيم الموصلة. طبعا حتى الخراطيم يتم تمييزها باللون، تتبع نفس لون الغاز المتدفق بها. تصنع هذه الخراطيم من المطاط المكون من طبقات مدعم بنسيج خيوط القطن البلاستيك. طبعا سبب التدعيم لزيادة قوة تحمل الضغط، يعني يعطاها قوة تحمل الضغط، تشبه في حال هذه يعني الخرسانة المسلحة. الخرسانة المسلحة تكون تدعم بالحديد التسليح. يتراوح طولها من 5 إلى 20 متر طبعا، وبقطر من 4 إلى 11 المليمتر. هذه أقطار الخراطيم وأطوالها. طبعا نشوف الضغط اللي تتحمل 40 ضغط جوي 40 ضغط. تمتاز خراطيم غاز الأكسجين باللون الأزرق كذلك نفس يعني تمييز كل تفادي الخطأ في عملية الإشعال، أو خطأ في عملية تدفق الغاز أو معرفة الغاز. هذا مكان تثبيت. احنا قلنا جيف مؤشرات الضغط أو مؤشرات الغاز تثبت أسفلها في الاسطوانات، وعندك خراطيم تثبت بها زي الناحية دي، تثبت بها الصواميل، تثبت بها خراطيم الغاز بالطرق المعروفة، طرق الأحكام. نجي لصمامات الأمان. هي عبارة عن صمام يربط بالخرطوم بمشعل اللحام، يعني يجي في الإيد متاع مشعل اللحام. هذا أول نقاط تركيب جهة تركب حافة الخرطوم القادم من الاسطوانة، والجهة على اليسار تركب في مشعل الغاز. الهدف من صمام الغاز هي وسيلة لمنع تدفق وانسحاب اللهب من مشعل اللحام إلى داخل الاسطوانات، يعني بالطريقة العكسية. بجهة عندك يعني مثلا مشعل اللحام، عند تم عملية اللحام يمنع صمام الأمان من إعادة تدفق الغاز بالطريقة المعاكسة، أي انسحاب اللهب في الطريقة المعاكسة لضمان عدم وصوله إلى الاسطوانات. طبعا في حاجة بنركز عليها، إن صمامات التركيب مثل الغاز في تمييز، لازم يكون في تمييز في لون الاسطوانة، في لون الخرطوم، إضافة تمييز حتى في شكل وصلة اللحام وشكل وصلة تثبيتها في المشعل. نلاحظ أن الصامولة المستعملة في تثبيت أو مستعملة في غاز الأسيتيلين هي تكون مشقوقة، يعني فيها شق واضح للعيان. حتى لو أخطأت في اللون أو أخطأت في شيء يمكن تم حتى باللمس. وعندك الأكسجين تكون ملساء، ما فيهاش أي شق. نجي لمشعل اللحام. مشعل اللحام هو الأداة أو الجزء اللي يتم فيه التحكم، واحد في تدفق في خلط الغاز، رقم 2 هو المكان اللي يتم فيه تجميع الغاز قبل عملية الإحراق. هذا يتكون من فوهة، يكون من الصمام اللي كنا نتكلم عليه، غرفة المزيج وغرفة الحقن. عندك صمامات دخول وصمامات التحكم في تدفق الغاز، وصمام في التحكم في تدفق الأكسستيرين. طبعا هذا يعطيك شكل مفصل. يعني عندك هذه الصمامات اتجاه الخراطيم، عندك هذا الصمام فتح وقفل الغاز سواء كان أكسستيرين أو أكسستيرين. هذا يكون عندك مقبض المشعل، موجود مقبض المشعل للتحكم فيه. عندك صواميل الرابط، عندك الفوهة لازم نركزوا على شيء معين. الفوهة نركزوا عليه المخرج من الفوهة. المخرج الفوهة هذه له عديد من العوامل يجب مراعاتها. تعتمد العوامل هذه الفوهة على سمك المعدن المراد لحمه، إضافة إلى طبيعة المعدن، لأنه نتكلموا على سبب يعني أحجامهم، يمكن يكون صغير يمكن يكون كبير. يعتمد اعتماد كبير على المساحة المراد لحمها، طبيعة المعدن هل يحتاج إلى كمية تسخين أو لا، ثابتة غير يعني متغير الأقطار فيها. نشوفوا جدول يقارننا بين قطر الفوهة اللي نتكلم عليها وسمك الصلب الطري. إذا كان السمك مثلا على سبيل المثال رقم 1، قطر الفوهة يكون 1 ملم. شوفوا كلما زادت السمك كلما اضطرينا إلى نزيد الفوهة. علاش؟ باش نعطوا أكثر مساحة لتعريضها للحرارة، بس عندنا في عملية يعني استقبال المادة أو تساعد في عملية اللحام. طبعا المكان اللحام لازم نتوفر فيه أهم شيء، لازم يتوفر فيه شفاط غاز
باعتبار أن اللحام فيه أبخرة وفيه غازات. شو طبعا نتكلموا عليه أنواع اللهب، وهذه طبعا جزئية مهمة جدا في لحام الأكسوستيلين. أنواع اللهب عندك احنا 3 أنواع من اللهب. يمكن يكون عندك اللهب المتعادل، اسمه فيه يعني مساوي فيه نسبة الأكسجين مع نسبة الأكسوستيلين. عندك اللهب المؤكسد، وعندك اللهب المكربن أو اللي فيه نسبة كربون أعلى. نشوف اللهب المتعادل يتكون عندما تكون كمية الأكسجين تساوي كمية الأكسوستيلين، تصل درجة حرارته إلى 3200، ويستخدم في لحام مهم لازم نفهمه يستخدم فين، مكان استخدامه يعتبر أمر مهم. يستخدم في اللحام الصلب الطري والنحاس والألمنيوم الصلب المقاوم للصدى. طبعا سمي متعادل. كيف نعرف المتعادل؟ هذا اللهب من المدقق فيه ان اللهب اللون الموجود فيه لا يغلب عليه اللون الاصفر الازرق ولا يغلب عليه اللون الاحمر، فيه مزيج من اللونين بين الاكسجين والاكسوستيلين، على عكس اللهب المؤكسد. اللهب المؤكسد تكون فيه نسبة كمية الأكسجين أكبر على ما هو عليه في الأكسوستيلين. طبعا اللهب هذا عند عملية الإشعال يتكون، يصدر عنده صوت حاد، صوت شبيه بصوت مثل زي الانفجار أو فرقعة. يستخدم في اللحام النحاس الأصفر والبرونز، ولا يستعمل في اللحام الصلب. نستعمل في اللحام الصلب لأن نسبة الأكسجين فيه كبيرة، يمكن يسبب لنا عملية الأكسدة، يعني بداية عملية التآكل. نجي نشوفوا شكل اللهب. شكل اللهب ميل إلى الازرقاق، يكون شكل أزرق. الشكل أو الجسم المخروطي الداخلي ريشة الأكسوستيلين تكون شبه مدببة أو تكون صغيرة، لأن اللي غالب عليه اللي هو الأكسجين. نشوفوا رقم 3 اللي اللهب المكربن. طبعا اللهب المكربن يعني نسبة الكربون فيه عالية، أي نسبة الغاز الأكسوستيلين فيه عالية. هذا تكون كمية الأكسجين أقل بكثير من كمية الأستيلين. ويعرف هذا النوع من اللهب ب3 مناطق لهب، حيث يحاط المخروطي للهب الداخلي بريشة الأستيلين، هي عندك 3 هي بزاد كمية في الأستيلين نظرا إلى عدم احتواء هذا النوع اللهب على كمية كافية من الأكسجين لحرق الأستيلين، فإن الكربون غير المحترق يذوب في المعدن ويجعله صلدا في كثير من الحالات إلا عند لحام حديد الزهر. علاش؟ لأن حديد الزهر أصلا في نسبة الكربون عالية، والصلب عالي نسبة الكربون وكافة المواد الصليدة. هذا علاش؟ يعني يتكون من 3 أماكن. يمكن يكون عندك المخروط الداخلي هو، شوف انت هذا شكل اللهب، شكله بينتهي بشكل مكربن، وهذا نسبة الكربون اللي أتت نهاية شكل مكربن. يكون فيه 3 أماكن 3 ألوان، هذا نسبة الكربون في أعلى من نسبة الأكسجين. نجي نشوفوا طرق الإشعال. طريقة الإشعال لازم نفهموا نظرية إن الغاز اللي يتم يعني تدويره أو فتحه أو تدفقه الأول هو الغاز اللي بيتم إقفاله الأول. رقم 1 يتم اختيار وتركيب الفوهة المناسبة للتشغيل. قلنا الفوهة المناسبة وفق الأسس اللي تكلمنا عنها، السمك ونوع المعدن. يتم التأكد من أن مقبض تعديل الضغط مفتوح بالكامل، ثم يفتح صمام الاسطوانتين، وذلك بإدارتهما، يعني فتحهم على الأقل ب2.5 دورة. قم بتعديل ضغط غاز كلتا الاسطوانتين للحصول على الضغوط الصحيحة للفوهة. طبعا التعديل احنا قلنا نتيجة المؤشرات الموجودة يتم تعديلها من زوز. افتح صمام تحكم في الأكسوستيلين، يعني نفتح الغاز قبل الأكسجين، وهذا يمكن يكون لنا محل سؤال. أن أي الغازات يتم فتحها أول؟ يتم فتح غاز الأكسوستيلين نصف أو 3/4 دورة. يتم عملية الحرق، يعني عملية الإشعال. قم بمعاينة صمام التحكم الموجود بمشعل صمام التحكم الموجود في المقبض عكس الموجود فوق الاسطوانة. افتح تدريجيا صمام الأكسجين. علاش نفتح وعلاش نفتح الأكسجين قبل؟ نفتح الغاز لو أنا فتحنا الأكسجين غير محترق، ما احترقش. نفتح الغاز لأجل الاحتراق، ثم يعدل بالأكسجين لتدفق الأكسجين لزيادة الإشعال. طريقة الإطفاء العكس. قم بقفل صمام الأكسوستيلين بالمشعل أولا، المشعل هو في اليد قبل الصمام.
تمام. قفل صمام الأكسجين بالمشهد، قفل صمام الاسطوانتين من الاسطوانة، المراحل العكسية بالعكس. يفتح صمام الأسيسترين والأكسجين بالمشهد لإزالة الغازات اللي تكون محبوسة في الخرطوم. أيوة، يعني كنوع من إعادة تنفيس الأنبوب وإزالة ما به من غازات. أنا بوظيفتهم إعادة قفلها. نشوفوا حاجة تتكلم على تحديد اتجاه اللحام. اتجاه اللحام يمكن يكون اتجاه اللحام على اليسار، يمكن يكون اتجاه اللحام على اليمين. نشوفوا اتجاه اللحام على اليسار أمتى يكون فيه يسبق سلك اللحام. سلك اللحام هو يساعد في عملية اللحام. سلك اللحام هذا من يتكون؟ سلك اللحام هذا فيه يوجد فيه مواد كيميائية أو مواد تضيف لبركة اللحام وسط اللحام خواص عالية. ميزة سلك اللحام يساعد في إضافة العناصر اللي يمكن تكون غير موجودة أو مفقودة في وسط اللحام، كما أنه يساعد في عملية سرعة اللحام. طبعا وفي يسبق سلك اللحام مشعل اللهب، ويفتح وينفخ اللهب ببركة اللحام منصهر إلى الأمام. يستخدم هنا محل السؤال، يستخدم اللحام على اليسار في الألواح المعدنية الرقيقة والتي تصل سمكها إلى 0.6. علاش؟ لأن نبغى عملية اللحام تكون سريعة، نبغى التدفق يتم بسرعة، ومش مستحق لعملية صهر أو إذابة جزء كبير من المعدن لأنه هو أصلا رقيق. على عكس اللحام على اليمين. اللحام على اليمين يستخدم اللحام اليمين في حالة اللحام الألواح المعدنية التي يزيد سمكها على 3 ملم، يعني اتجاه العكس. يعني المشعل يسخن المادة أو يسخن المعدن بكمية أو بوقت كافي، من ثم تتم عملية الذوبان السلك. يعني عندما يذوب السلك يلقى المعدن ساخن بشكل كبير، ينصهر ويتغلغل في وسط اللحام وبركة اللحام. لكن يجب أن يسبق ذلك تسخين وسط اللحام بشكل كبير، ولهذا في القطع ذات السمك العالي نلجأ إلى التسخين قبل اللحام، على عكس القطع اللحام فيها السمك المنخفض. نشوفوا نوع الوصلات اللحام. الوصلات اللحام تتكون عندك الوصلة اللحامية التناكبية. شنو تعريفها؟ توضع الصفائح التي ستلحم بالمستوى نفسه مقابلين بعض، وتحضر أو يعني وتحضر حواف هذه الصفائح حسب سمكها. يمكن أن تكون الوصلة تناكبية بسيطة، يعني زوج صفائح مقابلين بعض. يمكن تكون شكل حرف في، بحيث أن تاخذ يعني الحافين دير لهم كسرة زاوية بحيث أن يكونون شكل حرف في، أو يكون حرف في دبل. هل يعتمد الحرف في وفي دبل على شيء؟ يعتمد على السمك. كلما زاد السمك كلما نضطر إلى زيادة مساحة التلامس. يعني كلما زاد السمك، يعني السمك الفي كلما يزيد عليه يصبح دبل في. ملاحظة للتلاشي أو يتجنب التشوه نطبق اللحام النقطي. في القطع ذات يعني السمك المنخفض أو السمك البسيط، عندما نبدأ مثلا في اللحام جزء طرف الوصلتين نتيجة التمدد، فإنه يسبب تشوه، انكماش، يعني التواء للصفائح نتيجة تدفق الحرارة العالية. لكن علاج هذه المشكلة يتم بمباشرة تثبيت نقاط على الطول لوصلة اللحام كنقاط فقط لضمان عدم تحريك الصفائح. نشوفوا اللحام التناكبي. هذا شكل اللحام بسيط، هذا الفي، هذا الدبل في. احنا قلنا مدام اللحام على اليسار شو معناها السمك القطعة يكون بسيط، السلك يسبق مش على اللحام. اللحام اللي على اليمين لا، السمك الأكبر وصلة اللحام ومش اللحام يسبق السلك. لحام الزاوية لا تكون صفائح المراد لحمها بالمستوى نفسه، وتكون الوصلة ذات أشكال مختلفة عديدة. ويستعمل هذا النوع في اللحام في عمل البناء. طبعا علاش عمل البناء؟ لأن ديما في عملية التجميع وعملية الصفائح تكون في عملية يعني ماهوش وسط تصنيعيات أو في عملية الإنتاج. يمكن يكون على شكل القطع أو على شكل الألواح اللي يتم لحمها. في العادة ما تكونش مثلا زوايا قائمة، ما تكون زوايا مثلا ثابتة أفقية وعمودية، ممكن تكون بزوايا عدة يتم عملية لحم. يمكن تكون قائمة، يمكن تكون أفقية، أو تكون علوية.
يعني هذا اللحام الزاوية، هذه نتكلم عليه من اللحام النقطي بالطريقة هذه لتجنب تحرك الصفائح وتجنب تحرك أو تأثيرها في عملية تشوه. اللحام التراكبي، يعني اللحام التراكبي اسمه فيه يعني وضع الصفائح صفيحة على الأخرى وتم تثبيتهم بالطريقة هذه. لحام الزاوية بنفس فكرة لحام الزاوية، غير أن لحام الزاوية يكون خارجي، لحام وسط خارجية أو تشكيل زاوية مثلا تكون زاوية 90 أو غيرها، يتم اللحام أو تعبئة وسط اللحام من الخارج. نشوفوا الأسس التي يجب مراعاتها أثناء أو التحضير لعملية اللحام. تحضير عملية اللحام يعني تجهيز منطقة اللحام. أهم شيء يجب تجهيز أن تكون الأجزاء المراد لحمها يجب أن تكون خالية من القشور والصدى والزيوت، لأن هذه تعتبر عوامل عازلة تعيق أو تسبب مشاكل في وسط اللحام. يمكن أنك أثناء عملية اللحام وتصبح أن وسط اللحام فيها قشور ويتم انت اللحام القشور بعد مدة القشور تزال، إذا وسط اللحام كعدمها. تثبيت الأجزاء المطلوب لحمها بواسطة يعني درجات اللحام زي ما تكلمنا، في حالة تكون مثلا صفائح عادة تكون في صفائح رقيقة. تجري عملية اللحام بتسخين منطقة اللحام باللهب المتعادل حتى ينصهر، ثم يضاف إليه قضيب اللحام. يعني هذه عملية التسخين هذه تعتبر من الأساسيات المهمة. يجب قبل بدء عملية اللحام عملية التسخين بغض النظر يعني عملية تساعد في عملية اللحام، إضافة إلى تسبب أو تساعد في تجفيف سطح مثل الزيوت أو الأبخرة أو غيرها، إضافة إلى إزالة القشور أو إزالة عوامل الصدى. يعني التسخين في حد ذاتها ليس لعملية التذويب أو يعني تجهيز المعدن أن يكون أو ذوبان سيخ قضيب اللحام، لا، حتى لتنظيف وإجراء يعني تجهيز لسطح الشغلة. في ملاحظات يجب انتبه لها. يمكن تلافي الفقاعات والحرارة باتباع حركة منتظمة دورانية أثناء عملية اللحام. يجب علاش من يجوا الفقاعات؟ الفقاعات يمكن يكونوا متواجدات نتيجة لسرعة تدفق الغازات، يعني تدفع الهواء إلى بركة اللحام أو وسط اللحام، وتم نتيجة تبريد أو يعني تصلب وسط اللحام بشكل سريع، تحبس هذه الغازات الموجودة. للتغلب عليها يتم عملية تحريك أو عملية اللحام بشكل دوراني. رقم 2، يمكن تحديد قطر وصلة أو قطر فوهة اللحام بالمعادلة التجريبية التالية: سمك المعدن على 2 زائد 1. هذه المعادلة اللي نقدروا نقرروا فيها سمك أو قطر فوهة اللحام، فوهة المشعل. احنا تكلمنا قلنا فوهة المشعل تعتمد اعتماد أساسي على السمك. يجب اختيار فوهة المشعل وكمية الأكسجين المناسبة لتناسب سمك المعدن المطلوب. هذه لازم حتى هي نتطرقوا لها، يعني عملية اختيار فوهة المشعل وكمية الأكسجين. يعني حتى كمية الأكسجين يعتمد اعتماد كبير على السمك القطعة اللي نبغى احنا نلحمها أصلا. بس اللحام هذا عنده عيوب. أول عيب وهم عيبه طبعا عدم حدوث نفاذ صحيح للحام. يعني عملية الحمام أنت تسخن، وفي العادة هذه في كل الأعمال اللي تعتمد على اليد البشرية، أنت مش راح تسخن بنفس الكيفية في كل المناطق. يمكن منطقة تسخن منك أكثر من ثانية. إضافة إن التسخين نتيجة أن عندك سلك الدوام بيدوب سريع، التسخين مش راح يتغلغل المعدن كله، مش راح يدوب كله، مش راح يسخن كله. هذا عندك ما عندهاش نفاذية صحيحة في المعدنين مع بعض. فقدان الصهر أو نقص، يعني مش كل معدن بتنصهر بنفس الدرجة، أو مش كل الأجزاء بتنصهر، لأنك أنت ما عندكش معيار آلة يبين لك إن المعادن في كل طول في وسط اللحام انصهرت بنفس الكيفية. فقدان التقوية ونقص حتى كذلك نتيجة لعدم فقدان الصهر. عدم اكتمال اللحام لحام المقطع، انك انت ما تعرفش اللحام حركتك مشيت ومشي. وجود ثقوب اللحام تكلمنا عليه. الاكسده او الكربنه الزايده، طبعا علاش الاكسده والكربنه الزايده؟ اذا كان انت نسبه الخلط ما جتش ممتازه او ما جتش بكيفيه ممتازه، يا اما يكون نسبه الاكسجين اكثر بسبب الاكسده او نسبه الكربون اكثر الاكسجين بسبب الكربون. التشوه الذي تكون نتكلم عليه ممكن تتغلب عليه نتيجه للتسخين. انت مرات تسخن جزء اكثر من جزء يمكن مش اكثر من جزء. اختراق المعدن بسبب استعمال فوهة كبير. احراق المعدن، احتراقها يمكن ان تحرق بجزء اكثر من اللازم. يعني انت ما تستعمل فوهة تصهر منطقة اكثر منطقة اللحام، انت مختار الفوهة الاكبر.